كلها ذالين ولدكم. شوكت نتفقه بالدين؟ شوكت نعرف؟ شوكت نفهم من اين الى اين؟ بيجيك واحد سايق تاكسي، هو الله منين اجى؟ من جابه؟ ولك هسه قابله مأذونه ابن الفقر. ماكو هيك، انت منو حتى تسأل الله من جابه؟ فدوى اروح لك. انت منو حتى تفكر الله منين اجى؟ نعم، هاي اسئلة فلسفية ابويا. انت يا سطوح يا دنيا، انت تعرف هسه خرطاتك التسعة؟ اعرف طبتك بالمرافق للتواليت تكرمون برجلك اليمنى لا برجلك اليسرى، انت هاي ما تفهمهن. انت تعرف الله منين اجى؟ اصلا الله سبحانه وتعالى اجل من ان احنا عقلنا يفكر منين اجى. يعني بينك لبين الله، يعني كل من يخلق ناس لازم هو هم يخلق. اخي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفء. الله اصلا اذا انولد هذا مو الله، اصلا هذا رجال ايش كبره، رجليه بالصين والرجل الثانية بالعماره. شنو هاي؟ هو هذا تفكيركم مثل الجماعة الشاب الامرد يسمونه، رجله طاخه بالصين والرجل الثانية بالامريكا ما ادري وين. والله هذا الله ايش كبره ينزل للقاع ويمد. هذا حكي بشرفك، صدق تحجون؟ الله اكبر من هاي الامور ابويا. اصلا ماكو عقل اللي يستوعب تفكير الله منه. بينك لبين الله نجار، خلينا نكون واقعيين، بس اطلع من الدائرة مال العقل العلمي. انت هسه صير عبارة عن لحمه واكسجين، وعقلك خليه يطلع برا ويفكر. نجار صنع له باب خشب، زين هذا الباب جبته وخليته وين؟ انا النجار خليته وين؟ ابي ارد عرض البيع. الناس تجي يقول، اقول لك زين انت اللي صنعت النجار، انت اللي صنعت الباب كنجار، زين انت منو صنعك؟ يصير اقول لهم والله انا نفس المواد مال الباب، لو اني اجيت من عالم الذر، ومن الذر الله خس وطماطه وبتيته وكليت وصرت نطفة، وبعدين هاي النطفة المذره طبت بظهر ابوي بالصلب عالم الاصلاب، ومن ثم صارت في عالم اخر عالم الارحام. شوف المراحل اللي يمر بها الانسان. هذا الله خالق. خما انا نفس المواد اللي صنعت بها الباب لازم اصير اني هم مثل الخشب وهاي. الله سبحانه وتعالى اذا خلقنا قابل الله مثلنا؟ لا لا حبيبي، اصلا ما يصير. احنا مو كل شيء لازم نسال الله منين اجى. ليش اقول لكم مرات اللي يفهم علم الماهية اكو علل الشرائع. هذا الكتاب خوب انفقد، اتحدى واحد هسه عنده هذا الكتاب، بس القدماء العلماء القدماء عندهم يعرفون علل الشرائع، تفتح لك هواي مفاتيح، بس العالم تشطح اذا تقراه. اخي العزيز وين بشرفكم؟ احنا سياسيين ما قادرين لهم، جاي يسرقون بينا ونقول لكم نتوسل بيكم ايراني خرب، وتحكي لي الله منين خلقه؟ من خلق الله؟ يا اخوي يا بعد اخوك، احنا خو بنقول 313 قادة الامام الحجة، منو ذول؟ مؤمن. انت هسه اذا المستحبات تصير عندك واجبات تصير مؤمن. 50 تقيم الصلاة بالليل كلها واجب تصير، بعد ما عندك يعني هذا حرام وهذا حلال وهذا مباح وهذا بيك، لا كلهن هذا حرام وحلال، ماكو بعد واجب.